خاوتي خواتاتي مساء الخير عليكم بونسوار تو الموند السلام عليكم azul فلاون خاوتي خواتاتي re-bienvenue les soirées d'Algérie partent les lives d'Algérie partent sont toujours là مرحبا بكم est-ce que tout le monde est à l'écoute خاوتي خواتاتي azul فلاون est-ce que tout le monde est à l'écoute? Je prends toujours quelques petites secondes. Mais je chauffe. Est-ce que le son est bon? Les gens nous écoutent bien. Rabti Khotati, marhaba bikom encore une fois. Oumsel khayr alaikum. Dans les soirées d'Algérie partent, les lives d'Algérie partent, explications, décryptage, analyse, نفهموا l'actualité ensemble. الجزائر بلد المعجزات والغرائب. والله العظيم كل يوم كاين سيربريز كل يوم ما يصرى العجب في بلادنا ولا ما نعرفوش واش يصرى والله ما بالنا واش صاري يعني لاكتواليتي الجيريان ولات ان سكتش يا جماعه والله العظيم لو كان يفيلميو maintenant dorénavant on n'aura plus besoin de Mr Bean ou de Charlie Chaplin il suffit juste de regarder l'actualité algérienne واحد باش يضحك باسكو فريمون صاير العجب الصوت راه مليح خويا يعطيكم الصحه مرحبا بكم encore une fois azul فلاون Ce soir يا جماعة عندنا مني كبير وهضرة كبيرة ولا سواري تاع اليوم راح توعدنا حتكون سواري تري بارتيكوليير باسكو راه صاير العجب في البلاد كما كنت نحكي لكم خاوتي خواتاتي اليوم on va faire une émission spéciale à la fois la manipulation dangereuse qu'il y a en ce moment dans notre pays propagande راهي دايرة حالة وراهم يغلطوا في الجزائريين راهم يغلطوا في الرأي العام والمشكل انه النظام السلطة الحاكمة مع اللوبيات اللي نمشوا معاها مازالهم يخدموا بالوسائل القديمه هذوك الوسائل السوفيتيه والكذب تاع الاليه تاع اجهزه الامن يعني بالعقليه تاع السبعينات والثمانينات عقليه الحرب البارده لو ريجيم الجيريان vit toujours à l'époque de la guerre froide ومازال يستعمل les méthodes de la guerre froide باش يمانيبولي l'opinion publique تاع بلادنا دابور تسمحوا لي باللي انا ما نقدرش نبدا ليميسيون ما نقدرش نتكلم je ne peux rien dire d'abord sans adresser toute notre solidarité aux détenus d'opinion اللي راهم في الحباس مساكن encore une fois في البلاد عدد كبير من الجزائريين من لي ميليتون تاع الحراك دي زاكتيفيست دي باتريوت دي جون سانسير اللي ما داروا والو اللي ما كسروش اللي ما نهبوش مازالت اجهزه الامن اي ترفدهم اي تحكمهم تديهم للحبس تديهم عند بروكيرور لا ريبوبليك السيد هذاك الجوج القاضي هذاك نابورت كوا يرميهم ويحطهم في الحبس بدون اي تهم بدون اي برهان قانوني encore une fois la liste تاع les détenus d'opinion تاعنا elle est en train de s'allonger énormément chaque nuit chaque soir chaque jour des dizaines et des dizaines d'Algériens rejoignent les prisons algériennes. ما نقدروش نحسبوهم لا دارنيير لو دارني كونت اللي درناه صبنا بلي لحقنا 170 سجين رائي في الجزائر 170 سجين رائي وسجين سياسي sont plus de 170 prisonniers politiques et détenus d'opinion en Algérie. C'est une catastrophe qui nous rappelle tout simplement les pires moments de notre histoire et les pires moments de l'histoire de notre pays. ماذا بيا اليوم يا جماعة نحيوا عائلة الإخوة مقران فتح وبستاني حسين qui ont été relâchés ce matin alors qu'ils ont été arrêtés hier soir à Stawali ضربوهم 6 mois sursis داروا لهم comparution immédiate مواطنين من سطاوالي اللي كانوا كل جمعة في الحراك كل جمعة يخرجوا في العاصمة باللافتات بلي بوندرول بالشعارات السياسية اللي طالب العدالة الاجتماعية اللي طالب التغيير السياسي اللي طالب يعني بناء جزائر جديدة نعاود اسمهم أمقران فتح وبستاني حسين داهم العدالة وعطاوهم ضربوهم 6 شهور avec sursis يعني وسخوا لهم الكاز جوديسيال تاعهم mais الحمد لله ما دخلوش الحبس و ils ont pu يعني rejoindre leur famille الحمد لله على السلامات يتوني بون يا جماعة رانا معاكم وتحيتنا لكاع جماعات وكاع ولاد طويل هذه اولا أمقران فتح وبستاني حسين malheureusement اخونا مهدي خضر
n'a pas connu le même sort. ومهدي خضر qui est un syndicaliste ou un activiste معروف surtout في الجويع تاع قليعة ولا ولاية تاع تيبازا، إنسان شريف ولد عائلة معروف عليه بزاف ونعرفو بزاف الناس اللي يعرفوه. إنسان sincère dans son engagement. Il a toujours été engagé avec le حراك. وقضية الحراك هي قضية وشنو؟ قضية وطنية، التغيير السياسي، الديمقراطية في الجزائر، دولة قانون، عدالة اجتماعية. هادو مطالب كاع الجزائريين متفقين عليهم. مالوريزمون الاخ مهدي خضر qui est un syndicaliste ou كان parmi les syndicalistes qui préparaient l'appel à la grève générale ou parmi les personnes qui réfléchissaient énormément à la grève générale et qui cherchaient à développer des moyens pour mobiliser les Algériens et pour fédérer les Algériens autour de l'idée de la grève générale. مهدي خضر حكموه البارح وداروه سو موندار ديبو مسكين وابارامون راه في حبس تاع قليعه. Et c'est le juge d'instruction auprès du tribunal de قليعه اللي داروا mandat de dépôt. C'est le même tribunal اللي جاز عليه كريم طابو الخطره الاولى اللي حطوا mandat de dépôt بعثوه لقليعه. دونك مهدي خضر نحيوا العائله تاعو، ربي معاكم، نعطيكم الصبر. احنا ما ننساوش مهدي، ما ننساوش كريم طابو، ما ننساوش بورقعه، ما ننساو حتى واحد اللي راه في الحبس، وندافعوا عليه كل يوم والصوت تاعو نعليوه كل يوم. وان شاء الله راح نناضلوا jusqu'à ce que l'Algérie soit libérée, parce que là, pour moi, vu la situation actuelle, vu la répression, comment elle est en train de se pratiquer, comment elle est orchestrée, je dis, je le parle, nous sommes sous occupation. Je pèse mes mots, nous sommes sous occupation. C'est vrai, il n'y a pas de balles, il n'y a pas de tir, il n'y a pas de tir à balles réelles, il n'y a pas de sang qui coule, mais ces arrestations massives, arbitraires, ces placements sous mandat de dépôt, من هبة ودبة يرفدوه يحطوه في الحبس، هذا أمر غير معقول. وهذه راهي فريمون اون هيوميلياسيون دو تو لي الجيريان. دونك حنا مازالش نساو مهدي خضر ومنسى حتى واحد الجماعه الاخرين اللي راهم كاع في الحباس، واللي نحيوهم ونعطي الصبر العائله تاعهم. ماذا بينا الجزائريين والجزائريات يعاونوا العائلات يرفدوهم، ندير لهم moi je lance un appel aux dons pour les familles des détenus. Il faudrait donner des dons, mobiliser des dons, les soutenir, leur donner هادو الناس مهدي وجماعه اللي دخلوا الحباس. هادو بالك تلقى عندهم ارباب عائله، عند ولادو، خلى مرتو، يعني مساكن لا سيتوياسيون سوسيال تاعهم كيفاش، شكون راح يوكلهم، شكون اللي راح يلبسهم. دونك ما لازمش نساوهم، سورتو كو الحراك مازالو طويل والنضال مازالو طويل، وجاب لي ربي التغيير واش راح يكون منها العام الجاي، ولازم لو وقت. وانا قلتها لكم dans plusieurs émissions. Ma vision, c'est que le changement en Algérie ne peut être possible, ne sera possible qu'à partir, Inch'Allah, de 2022, parce qu'on a besoin au moins de 2 années de travail, 2 années de lutte acharnée, 2 années d'engagement, 2 années de marche, de rassemblement et de pression pour contraindre le régime algérien à ce qu'il cède et qu'à ce qu'il concrétise les revendications démocratiques du mouvement populaire du 22 février. هذه الأولى. حبيت تاني نحيي ناس باتنا. اليوم في باتنا plusieurs manifestants ont été arrêtés في تكوت، وتكوت معروفة قرية تكوت، مدينة تكوت في باتنا، les tailleurs de pierre و une grande tradition d'artisanat تما في باتنا. je les salue ونحييهم كما نحييو الناس اللي خرجوا البارح. اليوم بلوتو خرجوا اليوم في وهران، ولا بوليس اليوم في الليل في وهران، ولا بوليس a utilisé du gaz lacrymogène. دونك يا جماعة ما ننساوهمش، ونحييو كاع هادو الأحرار لم يخرجوا في الليل ولا في النهار. سورتو حبيت نحكي لكم تاني اليوم على حمزة خروبي. حمزة خروبي qui a été arrêté aujourd'hui, c'est un autre syndicaliste كيما مهدي خضر. وحمزة خروبي il est membre d'une organisation syndicale autonome, c'est le syndicat de la COSIFOP. Les COSIFOP, c'est la Confédération syndicale des forces productives. C'est un nouveau syndicat autonome. Les leaders, surtout, c'est des anciens intervenants dans le gaz. C'est les anciens, c'est les premiers syndicalistes et militants engagés. نحييهم، نحييو صحاب صنع الغاز المحقورين اللي صنع الغاز سوسيتي براتيكمون فايت ديفيسيتير، واللي ريسبونسابل تاعها كانوا يسرقوا وينهبوا في دراهم تاع لي زوفر سوسيال ويدوهم ويروحوا بهم لتركيا وتونس dans les 5 étoiles. وحنا في Algérie Part, on a publié énormément d'enquêtes là-dessus, on a sorti le dernier tous les documents nécessaires. Et l'affaire était le dossier تاع صنع الغاز والاموال تاع لي زوفر سوسيال تاع صنع الغاز، اموال الخدامين. راهو الدوسي هذا راهو سور لو بيرو دو مينيستر لا جوستيس بالقاسم زغماطي. دونك بالقاسم زغماطي يا وزير ما تقدرش تقول بلي مانيش ما سمعتش بالدوسي هذا وما سمعتش به الكابيني تاعك. لو دوسي اون كوبي توت اون كوبي لو ايتي ادريسي، وحنا خرجنا تو لي دوكيومون نيسيسير اللي راهم في Algérie Part que vous pouvez lire
Et nous avons même réalisé une émission quand nous étions à Alger, où le mouvement est beaucoup bien avant le mouvement du 22 février, qui compte fait une émission impossible, fait Beurre TV. J'avais révélé tous les documents et parlé de cette affaire et de ce dossier hyper complexe et très compliqué. Mais donc, si Hamza Kharoubi, il a été arrêté, il est en garde à vue à la commissariat de Tipaza. Au Roudou, Inch'Allah, ils vont le présenter devant le procureur du tribunal de Qli'a. Et je suis sûr, ماشي باش نديكوراجي لا فامي تاعو ولا باش يعني باش نهبط لهم المورال ولا باش نكسر لهم المورال ولا بور لور غاشي لا نوي مي سا سخا بعيد الشر على كل حال. وماذا بيا ان شاء الله يا جماعه لو كان غدوه ان شاء الله المحامين ولا لي ميليتون ولا اصحاب الحراك يروحوا قدام التريبيونال تاع القليعه باش يساندوا الاخ حمزه خروبي. Mais j'ai bien peur qu'il va rejoindre Mahdi Khidr parce que ces gens-là ont beaucoup œuvré pour la grève générale. وهادو les militants syndicalistes dérangent les services de sécurité وخوفوا السلطة وخوفوا مصالح الأمن لأنهم شافوا بلي لا grève générale اللي بدات البارح elle a eu de l'effet. هما كانت السلطة كانت تسنى بلي تجوز هكذاك inaperçu وتقعد uniquement en Kabylie. الحمد لله nous avons remarqué que في القبة في ألجي في أودن في وهران في سطيف المكان ماشي كاع التجار وكاع الجزائريين داروا هذا الإضراب العام، ولكن ما كانتش اقليه برك في كابيلي وكانت بالك عدد كبير من الجزائريين. ولو كان وسائل الامن هنا ولاو يخافوا حبوا يكسروا كاع الناس اللي حبوا يعني يديروا لورغانيزاسيون دو سيت غريف جينيرال واللي داروا يعني اللي خموا لها وكي اون لونسي لابيل. دونك ils ont commencé à arrêter les syndicalistes اللي كيما مهدي خضر واللي كيما حمزه خروبي اللي مساكن راهم في الحبس. حمزه خروبي مازال ما دخلش الحبس mais j'ai bien peur qu'il va finir à la prison de Qli'a. Donc le combat continue. نحيوا العائله تاعو ورانا معاكم. حاجه اللي نقدروا نديروها انا راني في المنفى شخصيا ولكن نعرف ناس واش نقدر نديرو. يا لو كان جو ميدياتيز توجور votre cas ونحكي عليكم. Je médiatise toujours les cas de ces détenus d'opinion parce que c'est une affaire d'honneur. L'affaire d'honneur et de dignité. On ne peut pas se permettre que ناس مساكن ما داروا والو يدخلوا الحباس وتخلص عليهم في الحبس وهما مساكين ما داروا والو. داروا يعني ناضلوا بطريقه سلميه على جال قضيه وطنيه كاع الجزائر امنوا فيها واللي خرجنا على جالها 22 فيفري وهي قضيه التغيير السياسي، تغيير الديمقراطي، التغيير الجذري، دوله قانون، العداله الاجتماعيه، ما كاينش الحقره، ما كاينش الرشوه. هذو ناس راهم يضحوا على جالنا ما لازمش ننساوهم وما ننساوكمش. ونعاودها ونقولها ما ننساوكمش. دونك انا شاك سوار je rappellerai vos noms. Je donnerai vos noms, votre identité. Je dirai كيفاش دخلتوا للحبس وعلاش دخلتوا للحبس ونحييكم ونساندكم الى الممات ان شاء الله. اذا كتبنا ربي على جال نموت على القضيه هذه نموتوا على القضيه هذه. حنا ما ننساوكمش واللي راهم في الحباس نحييهم والعائلات اللي راهم معاهم ماذا بيكم كي تروحوا تزوروهم في الحباس تقولوا لهم باللي كاين عدد كبير من الجزائريين الاحرار اللي راهم يتكلموا عليكم كل يوم، اللي يديروا عليكم حصص، اللي راهم يسقسوا عليكم، اللي راهم يحاربوا على جالكم واللي ماهمش حابين ينساوكم واللي ما نساوكمش. C'est un message très important. ما دابيكم يا خاوتي يا خواتاتي تحكوا عليه بكل الطرق وما تنساوناش. ونحييكم ونساندكم. سمحوا لي خاوتي. Donc voilà, je voulais donc parler de ce sujet-là. Maintenant, il y a un autre sujet important. Je pense que ce soir, صارت حادثة كبيرة. ما باش تبعتوش l'actualité des derniers développements. متمنى تاع الليل يعني صرا pour moi ce que j'appelle moi un rebondissement majeur, c'est un coup de théâtre. le coup de théâtre انا pour moi هذا n'est pas gratuit. وشفنا اليوم يا جماعه بطريقه مفاجاه كبيره انه محكمه بلموند رايس لو تريبيونال دو بلموند رايس لو بروكورور دو لا ريبوبليك بخي لو تريبيونال دو بلموند رايس يعني وكيل الجمهوريه تاع محكمه بلموند رايس دار واحد لو كومينيكي اللي خرج عشيه. جو بونس عنده خرج الساعه 8 تاع العشيه ولا 7 تاع العشيه ودوكا با لافونس تاع 19 20 وفي الكومينيكي هذا واش يقول؟ يعني سبحان الله روايه جديده من روايات السلطه من روايات النظام. يعني لا كومباني الكتورال خلصت البارح اوفيسيالمون لا كومباني الكتورال خلصت البارح بالحد. دونك لا كومباني الكتورال سي كومبليتمون كلوتوري اي اوفيسيالمون واش معناتها كي تخلص لا كومباني الكتورال كي تخلص الحمله الانتخابيه معناتها لي كونديدا ما يقدروش يزيدوا يهضروا بوبليكمون. اوكين ديكلاراسيون بوبليك، اوكين كونفيرونس دو بريس، اوكين ميتينغ، اوكين ريونيون. خلاص لا كومباني الكتورال والفوت نهار الخميس. حنا رانا اليوم الاثنين رانا داخلين غدوه ان شاء الله ثلاثه معناتها 48 قبل الفوت اللي هو حيكون بالخميس لو 12 ديسمبر.
وش صرا محكمة تاسيدي محكمة بيرموند رايس تخرج ان كومينيكي وتقول فيه باللي حكموها نسبيون جاسوس ولينا هنا جزائري ولات روايه ولينا جيمس بوند نورمالمون جيمس لو بروشان جيمس بوند سوغا تورني اون الجيري سبحان الله العظيم حكموا جاسوس في اخر ايام الحمله الانتخابيه والجاسوس هذا وين كان كان يعني في لو ستاف دو كومباني تاع علي بوفليس il était dans le staff de campagne de علي بوفليس واش كان يدير على حسب وكيل جمهوريه تاع سيدي محمد باللي هذا الانسان اللي هو صاحب علي بوفليس اللي هو كان يجسس il était de ماش يعني كان يخدم ان بي étranger pour une puissance étrangère الهدف تاعو انه يكسر الانتخابات وكان عنده يعني ان بلان ديابوليك يعني ان بلان ماكيافيليك باش يكسر الانتخابات باش الانتخابات ما ينداروش لو 12 ديسمبر يعني هذه الحجه اللي هضرها هذا ماشي نقولها وحنا خرجنا في السيت في الجيري بارت تقدروا تشوفوا لو كومونيكي سي ان كومونيكي اوفيسيال وزيد الامر الغريب انه في الكومونيكي هذا كي تقراه يتكلم على علي بوفليس اكثر من يتكلم على المتهم واش يقول بلي علي بوفليس هذا الانسان صاحبه منذ 2003 وهذا الانسان حلوا ان كونت بونكير ليه اللي مرت علي بوفليس في ليترونجي يعني علي بوفليس براتيكمون il est accusé de complicité avec cet espion ما قالهاش برك وكيل الجمهوريه حشم يقولها ملي كي تقرا بين السطور وتدخل لي لين يعني وكيل الجمهوريه راه كاريمون اي ان تران دو سو بريباري بور انكولبي علي بوفليس يعني يا ان اسبيون جاسوس الى بلد اجنبي قوه عالميه ولا قوه اجنبيه وعلي بوفليس سي سون كومبليس باسكو علاه هذا الانسان هذا الاسبيون هذا الجاسوس اللي راهو في الحبس بعثوه للحبس ابارامون راهو في الحراش ما متاكدناش من المعلومه مي راهو في الحراش نورمالمون ودوكا راهو في الحبس واش من الحبس مازال ما بالناش التهمه تجسس اي انتيليجونس افيك بويسونس اترونجير كان يخدم عند بوفليس وصاحب بوفليس وهو يعرف بوفليس دوبي 2003 وحل ان كونت بونكير بون بوفليس سبحان الله العظيم حنا ما حبيناش نامنوا بالروايه هذه ودرنا لونكات تاعنا حنا في الجيري بارك كوم دابيتود نو سوم ان ميديا d'investigation nous avons nos sources nous avons nos méthodes de recherche nous avons des méthodes pour faire de l'information c'est notre boulot c'est notre métier ما حبيناش نخلوا الحكايه هذه تجوز وحبينا نعرفوا كيفاش هذا الانسان جاسوس وعلاش الجاسوس يروح للصاف دو كومبان تاع علي بوفليس على ما يروحش عند تبون على ما يروحش عند ميهوبي وعلاش يدخل عند علي بوفليس باش يكسر الانتخابات وشنو هي الدوله هذه الاجنبيه اللي راح تكسر الانتخابات دونك ما فهمتش انايا سبحان الله هذه الروايه من الروايات يعني فريمون جيمس بوند صراحه جيمس بوند يعني ça ne se passe qu'en Algérie ça ne se passe qu'en Algérie toujours en Algérie les derniers jours de la campagne électorale يخرجوا دي كومبلو يخرجوا دي اسبيون يخرجوا واحد لي زافير يخرجوا يعني دي قريب خصنا برك جاب لي ربي لو كان ما حشموش شويه برك يقول لك باللي سي ان اكسترا تيرست بعدوه لي اكسترا تيرست اكسيتيرا ما عليناش بالك العداله الجزائريه عندها الحق حنا حبينا نعرفوا واش صرا حنا درنا لونكيت تاعنا اي سو مسيو يسابيل شكون يسابيل صالح بكا هذا الانسان حنا اسمه صالح بكا صالح بكا واش يكون صالح بكا effectivement c'est un franco-algérien c'est un franco-algérien معناتها عنده لا double nationalité وعايش بين باري والجي يعني il passe son temps à voyager c'est un franco-algérien comme des millions de franco-algériens et comme il y a des milliers de franco-algériens اللي عندهم la nationalité française وعندهم la nationalité algérienne ils passent leur temps à voyager entre la France et l'Algérie كاين اللي تلقاهم عايشين في فرنسا ومستثمرين في الجزائر كاين اللي تلقاه عايش في الجزائر ويخدم في فرنسا وي نورمال سي دي فرانكو-algériens هادو سي لا كومونيتي الجيريان عايش عنده لا دوبل ناسيوناليتي هو اصوله من جايه دونك il est de la Kabylie il est de la Kabylie c'est pour ça que apparemment les autres médias النهار والشروق والاخرين les تيلي بوبيل هادو قال لك بلي il est en relation avec le MAC il est kabyle حنا nous avons l'enquête تاعنا on a trouvé aucune relation avec le MAC هذا صالح بكا واش خدمته صالح بكا هذا il est de formation spécialiste du son ou c'est un ingénieur de son وعنده une boîte de production يدير بها des événements culturels et des événements musicaux en France et en Algérie يعني c'est un organisateur de concerts الانسان هذا خدم مع شاب خالد خدم مع مامي يعرف ايت من قلات يعرف شاب بلال يعرف عدد كبير من النجوم والشخصيات الجزائريه ومنذ سنين والانسان يطالع وهابط الجزائر وصح هو صديق شخصي لعلي بوفليس ويعرفه منذ 2002 ماشي ميم با 2003 كما قال وكيل الجمهوريه حنا نصحوا لك المعلومه سي الوكيل c'est depuis 2000 il le connaît depuis 2002 donc ça n'a rien à voir avec l'histoire de 2003 ما عليناش en 2002 صاحبه وصح صاحبه بالبزاف ويتعارفوا
ويزون غولاس براتيكمون سي لان دي ميور امي دو علي بوفليس. والعائله تاع علي بوفليس تعرفو، والعائله تاع صالح بكار تعرف علي بوفليس. ميتنون سي كوا لاكوزاسيون؟ واش صح كان يخدم في ستاف دو كومباني تاع بوفليس، وحنا اون فيريفي il était surtout à l'intérieur de la direction de communication. سقسينا لونتوراج تاعو وسقسينا الناس اللي يعرفوه، ما كاش واحد ما نخلعش المعلومه هذه، ما كاش واحد كاع الناس راهم مخلوعين. دايوغ او مومون جو بارل كان يافي ريونيون دورجونس في ستاف دو كومباني تاع لي بوفليس. دونك السيد اللي يعرفو ما كاش واحد انا اللي يعرفو اتصلت به قال لي بلي هذا انسان سوسبي ولا تروبلون ولا عنده ان كومبورتمون بيزار ولا انسان. دابور انسان كاع الفنانين الجزائريين يعرفوه، عديد من السياسيين الجزائريين يعرفوه، عدد كبير من الشخصيات الجزائريه تعرف هذا صالح بكا وطالع هابط من الجزائر. على كيفاش الانسان يتجسس وعلاش داروا له افير تاع التجسس دوكا. عندنا نعرف واحد اسبيون، ان اسبيون نو با ريكروتي لا دانيير مينوت. ان اسبيون سي كيلكان كي ترافاي pour une puissance étrangère ou là auprès d'un lobby ou là pour des personnes, il faut au moins il faut une expérience, il faut une pratique. C'est quelqu'un qui a des intérêts et il fait ça depuis pas 2 ou 3 jours. Un espion, c'est quelqu'un qui fait ça qui est espion depuis longtemps. On peut pas devenir espion en 3 heures. On peut pas devenir espion en 3 jours. On peut pas devenir espion en 3 semaines. والإنسان هذا وسائل الأمن الجزائرية تعرفوا. ما كاش مصالح الأمن والديارات تاعنا سيرفيس سكري يعرفوا مليح علي بوفليس ويعرفوا لونتوراج تاع علي بوفليس ويعرفوا صالح بكا ومعروف ويخرج الجزائر منذ سنين. وليد بجايه كان عنده دي بروجي في كابريتور، كان يدير دي كونسير في كابريتور ان بو بارتو. دونك انسان معروف. الانسان هذا وعلاش جامي ما داروا عليه انكيت، وعلاش يروح يتجسس اليوم على الجزائر. حنا كي دخلنا تعمقنا في المعلومات وفي الملف واش يقول لك لا il espionné au profit de la France. كيف فرنسا تسحق جاسوس وتتجسس على علي بوفليس. ما تخش في الراس يا جماعه، vous nous prenez pour des idiots. يا ودي والله العظيم عبالكم الجزائريين مازالهم ياكلوا في الخرشف وما يعرفوش. يعني فرنسا بن صلاح يداوي هنا في فرنسا، بوتفليقه داوى عندكم في فرنسا وكان عنده لو بيرو تاعو في لي زانفاليد. الدوله الجزائريه كانت مسيره بلي زانفاليد من فرنسا. قايد صالح العائله تاعو مرته ووليدو عادل وبنته يسوسوان هنا في فرنسا، بنته مزوجه مع واحد خدام هنا في فرنسا. يعني فرنسا انتم عندكم لي زابارتمون تاع كاع لي ديريجون الجيريان سون ان فرنسا. لو دوسي ميديكال دو تو لي ديريجون الجيريان سون ان فرنسا. يعني فرنسا بور اسبيوني لالجيري تبعت واحد عند بنفليس وتقول له كسر لي الانتخابات، الوغ كو فرنسا راهي مع الانتخابات. جون ايف لو دريون لا ديكلاري بوبليكمون. وهنايا توت لي سورس بروش دو كي دورسي يعني من وزاره الخارجيه الفرنسيه وكاع اللوبيات تاع فرنسا كيما توطال والاخرين ماذا بهم يجي تكون هناك رئاسيات ويساندوا في النظام الجزائري ويساندوا في الانتخابات وراهم داكور مع لا فاي دو رو تاع النظام تاع السلطه الجزائريه. لا فرنسا تبعث جاسوس عند علي بوفليس. فهموني. وعلاش هذا جاسوس اسمه صالح بكا؟ يعني سبحان الله الشخص القريب قال علي بوفليس. وعلاش لافير éclate maintenant. Pourquoi cette affaire d'espionnage éclate maintenant? سبحان الله العظيم. يا ودي هادو كاع سي دي زيليمون بروف بلي هذا وزيد وين داروها في محكمة بيموندرايس. وانا شهادة انا شخصيا نعرف كاع محكمة بيموندرايس. انا داروا لي افير في محكمة بيموندرايس. انا كي دخلت الحبس وقعدت 20 يوم في الحبس تاع الحراش، جوزوني على محكمة بيموندرايس نعرفها شخصيا. تعاملت مع القضاة، شفت اللي كان حاكم المحكمة في ذاك الوقت، قصرت معاه سي با بريزون تريبيونال وكيل جمهوريه. انا شخصيا تكلمت معاه ودار لي استجواب وسقساني، ما عنده حتى مستوى يعرف ضرب الورقه يمشي كاع بالتليفونات. هذا ما كان. واللي دخلني الحبس انا قاضي من بالقسام، فيصل بالقسام اللي اختو هي اللي اختو هي بالقسام تاع لو ان تي في، واللي خوه هو فؤاد بالقسام تاع لو سكرتير جينيرال تاع المينيستير تاع لا بوست لا تيليكومونيكاسيون هدى فرعون. دونك باش تعرفوا العلاقات. محكمة بيموندرايس محكمة ما عندها حتى خبرة في قضايا التجسس. نورمالمون افير تاع اسبيوناج قضاء هذا تريبيونال ميليتير عنتر تاع الدي ار اس هما وزارة الدفاع الوطني. كيفاش محكمة تاع بيموندرايس تاع بيرميات تاع السرقة تاع لي زافير تاع الفونسيي تاع الطلاق تاع كذا، يحكيك على محكمة تاع التجسس. وهذا الاسبيون قال لك حكم قال لك هو اللي استعرف. يعني هذا صالح بكا جاري هوب انا جو مابيل اسبيون جو مابيل جيمس بوند et je suis là pour espionner l'Algérie au profit de la France.
هادو لا وكلتونا اخر شفت مسخرتو بينا ولافير الكومينيكي هذا داروه اخر يوم تاع لا كومباني الكتورال. واش معناتها بالفليس ما يقدر يدير كونفيرونس دو بريس باش يكذب الخبر هذا ولا يعلق الخبر هذا ولا يفهم واش صاري، ما يقدر يدير بيان صحفي، خلاص ما يقدرش يهضر قانونيا، ما عندوش الحق يزيد يهضر لانه الانتخابات الحمله الانتخابيه خلصت. سي بون لا كومباني الكتورال elle vient de s'achever, elle vient de se terminer. Donc le vote c'est le jeudi. هنايا سي كوا لا كونكلوزيون؟ انا نقولها لكم اون توت سانسيليتي، ما نكذب عليكم ما والو، انا جو سوبسون باسكو كلارمون شفت الملف، شفنا لونتوراج تاع هذا صالح بكا، سقسينا عليه ناس، بحثنا، سي طالع هابط يخدم مع فنانين معروف، وسائل الامن والوزارات الجزائر والحكومه الجزائريه تعرفوا باسكو بور اورغانيزي دي زيفينمون اكسيتيرا يغامني دي زارتيست معناتها داروا عليه انكيت ويعرفوه. لافير ديسبيوناج كي اكلات على دانيير مينوت او بلوس مع فرنسا، الوغ كو فرنسا يتساند في النظام الجزائري، وفرنسا ما تسحقش واحد اسمه صالح كيف مصالح بكا باش تتجسس على الجزائريين. المسؤولين الجزائريين والمسؤولين كي المؤسسه العسكريه كي الحكومه كاع كي صحاب الكاسكيطه كي المدنيين كاع يخدموا مع فرنسا، كاع يجوا في فرنسا، كاع يداووا في فرنسا، وفرنسا تعرف عليهم كلش. انت انسان رئيس دوله من بوتفليقه ورواح، من الجنرال ورواح كاع يموتوا في فرنسا وكاع يداووا في فرنسا، تقول لي باللي فرنسا تسحق جاسوس باش تجسس على الجزائر، تبعت ان اسبيون في الستاف دو كومبان تاع لي بنفليس. اي فرونشمون يعني والله عرفوا والله العظيم غير الضيفه جو فو دي سمحوا لي راني مريض بلا غريب، والله العظيم غير يضحكوا الناس هذو، والله غير سكتش. الحقيقه وشنو هي؟ انهم خير نهار الاخر. انا بور موا سي ان اساسينا بوليتيك دو بنفليس، حبوا يكسروا بنفليس تو سامبلومون، يكسروا بنفليس بور افونتاجي نوتر كونديدا، بور ارونجي نوتر كونديدا. شكون لو كونديدا هذا؟ اما تبون اما ميهوبي. شكون راح يستفاد؟ انا جو بونس اكثر ميهوبي، لانه تبون كسروه مع عمر عليلات والافير تاع وليدو اللي خرجوها له غير كيف تبون. عمر عليلات معروف باللي سراغ، معروف باللي كان يدير دراهم، معروف كان يجيب التشيبات، معروف كان يجيب الشكاره. وحنا في ارجيني بار عطينا بالادله بلي زادريس وبلي ليو وبلي ريستورون قبل الحمله الانتخابيه، ما حوسوش عليه حمله الانتخابات. من بعد غير بدات الانتخابات والحمله راحوا حكموه وداوا العنطر، والو قال لك هو باب جديد وماهوش باب جديد، راهو في عنطر وما في عنطر ما هو في الحبس، وداروا له تهمه اخرى كاع مع الاخوه كونيناف باش ما يقولوش تمويل الحمله الانتخابيه. لا سي تري با لا مانيبيولاسيون. كيف تبون حبوا يكسروه، ما كي ما يقدروش يكسروه كي مازالوا يطلع داروا له افير جديده وليدو خالد تبو هنا وشفاو عليه، عاودوا عيطوا له كونفوكاو داروا له تبييض اموال. من الاول كنت علاش وليد تبون ما شارعتوش من الاول؟ علاش الشارع وليد تبون اون بلان كومباني الكتورال؟ كنت شارعوه من قبل. انت كان عنده وليد تبون راهو في الحبس عنده اكثر من عام، دوبوي ليتي من الصيف 2018، يعني عنده عام ونص ومازالوا في الحبس. وهنا داروا له قضيه جديده ومازال ما حاسبوش. كنت حاسبو كنت دير له افير من قبل ماشي من دوكا. هذه الاولى. دوزيامون دوكا بوفليس بدات السمانه اللي فاتت مع البيان هام اللي خرجوه النهار والشروق والبلاد باللي بوفليس اسبيون جاسوس كذا ما على باليش، واليوم خلصت يعني بيان رسمي مع محكمه بيمون رايس سيني مضاف فيه وكيل الجمهوريه، يعني سي البروكيور دو لا ريبوبليك كي سيني كي افيرمي سي غراف، يعني سي لا جوستيس qui est en train de qui a fomenté, je le dis bien fomenté une affaire d'espionnage. انا جو فو ديفي اذا معلومات تاعنا مغلطين، انا نتحدى العداله الجزائريه ونتحدى مع وكيل جمهوريه محكمه تاع بيمون رايس انه يدير كونفيرونس دو بريس يمد لي بروف دو ليسبيوناج. ياك اسمح لي اقول تقولوا اسبيوناج بور كاسي ليليكسيون، سي غراف، سا سي تري غراف. سي سي الكا سي فريمون لو كا، فات اون كونفيرونس دو بريس ورونا الادله، قال هاو ليك واش كان عنده، هاو لي زيميل اللي بعثهم، قال لك بعث تصاور، اللي ما بعث تصاور كيف تكسر الانتخابات الرئاسيه تكسر الانتخابات بتصاور؟ تمسخروا بينا. وعلاش فرنسا تكسر الانتخابات الرئاسيه؟ فرنسا راهي متفقه مع النظام الجزائري باش يديروا انتخابات، والانتخابات اصلا ما عندهاش شرعيه ومكسره، والحراك وحده راه كسرها، والشعب الجزائري راه كسرها. حنا شفنا الجزائريين الجاليه هنا راحوا لي كونسولا ومنعوا بلوكاو لي بيرو دو فوت وكسروا الفوت اكسيتيرا. اسكو لي الجيريان اون بوزوان ولا اسكو لي بويسونس étrangères ont besoin de casser les élections algériennes؟ واش من الفايده qui sont l'élection d'Algérie? L'Algérie est un petit pays qui ne pèse même pas dans les grandes nations. Pour aller, comment ça les arrange qu'il y ait un nouveau président
وكي هي نوفيل اوتوريتي معاها يديروا معاها لي زافير ويدوا لي ريشاس ويدوا لي كونترا بتروليي ويدوا لي غرو كونترا ويصرفوا معاهم. Ça les arrange. Aucune puissance étrangère n'est contre les élections présidentielles. هذه معلومة خاوتي خواتاتي نعطيها لكم وفهمها لكم وفهمت لكم. من الإمارات، من السعودية، من روسيا، من الصين، من الأمريكان، من أوروبا راهم كاع مع الانتخابات الرئاسية راهم كاع مع الخريطة السياسية تاع النظام الجزائري. دونك ما تجوش تحكونا وتوكلونا في الخرشرف. ولا غير عيب عليكم. ماتو راكو حابين تجوزوا ميهوبي. تجوزوا ميهوبي. عاد تدخلوا بنفليس في الحكاية. كنتو من الأول ما تدخلوش بنفليس تدخلوا الانتخابات. ولا خدمتو به. قال يا خويا تفاهموا معاه من الاول قال يا خويا بنفليس ارواح نخدموا بك وانت تقعد اليام وتكلاسي روحك دوزيام ولا تروازيام وميهوبي يجوزوا من الاول. على تمسخروا وتوسخوا في صوره الجزائر وتوسخوا في صوره العداله الجزائريه والناس يعني في الاجانب يضحكوا علينا كي يقراو هذا ولينا اضحوكه. كنا زمان يضحكوا علينا رجال بوتفليقه ورجال بوبيه وحكايه تاع التصوير وحكايه تاع الكادر. اليوم يضحكوا علينا باسكو عندنا مؤسسه عسكريه مستواها ضعيف وتمسخر ودير خطابات شعبويه ما عندها حتى مستوى. واليوم العداله الجزائريه تبتكر دي فيلم الفي دي فيلم جيمس بوند ولا ما على باليش انايا ميسيون امبوسيبل اكسيتيرا ان اسبيون في الصف دو كومبان كاسي لي زيليكسيون وخرطي وتمانيبيليو في لي الجيريان. نورمالمون هنا راكم ما راكوش تسيئوا على بنفليس ولا راكو توسخوا في الحراك. راكو توسخوا في الدوله الجزائريه يا بغوله. راكو توسخوا في الجزائر بلد 1000 مليون ونص شهيد. بلد عبد القاسم بلد عبان رمضان بلد ديدوش مراد بلد العربي بن مهيدي الامير عبد القادر وحسيبه بن بوعلي. مش ما هو راكوش توسخوا في الحراك ولا في بنفليس. راكو توسخوا في الجزائر باسكو يضحكوا عليكم. وكيل الجمهوريه يدير بيان كيما هذاك تمسخر بينا سيريو. انا نتحدى العداله الجزائريه وما عندي حتى انا ما عندي حتى علاقه مع بنفليس. ما نحبو ما راني معاه. انا راني ضد الانتخابات تاع العصابات وراني ضد هذا البروسيس الكتورال تاع الخرطي واللي ما عنده حتى فايده. انا كنت مع انتخابات رئاسيه بطريقه شفافه وفي مناخ سياسي ملائم. ماشي دير انتخابات تحط ناس في الحباس وتجيب لي 5 بونتان 5 مريونات ما عندهم حتى مستوى. الاخر فيهم ما يسهلش ميم با يكون مير تاع بيغبالو. بلديه بيغبالو ما نعطيهالوش مع كاع احترامات وحب للناس بيغبالو. ما حتى ماش تمسخروا بهم يعني حتى اصغر بلديه في الجزائر ما نديرلهمش. هاي باش ما يقولوش انا نتمسخروا مسحب بيغبالو ولا حتى اصغر بلديه في الجزائر ما نديرلهمش. دونك يا جماعه خلونا من التمسخير. والله العظيم طلعوا المستوى. راكو تضروا في الجزائر راكو تضروا في البلاد ما راكوش تضروا في الحراك. الناس وهذو الاكذوبات يخلصوا عليهم في التاريخ يخلصوا عليهم في بالنسبه للتاريخ. التاريخ مش راح يسجل باللي بنفليس كان كونديدا ولا توسخ ولا العاده ولا وكيل الجمهوريه. هذا الانسان اللي ما عندوش ني مستوى يشفع عليه التاريخ. حتى واحد ما يشفع عليكم. التاريخ حيشفع على حاجه انها الجزائر توسخت من عند عصابه اللي حبت تقعد في الحكم واللي حبت تجوز رئيس اللي حبته هو. اذا راكم حابين تجوزوا بيهوبي جوزوه من الدرك لانه بيهوبي مش راح يتعرف به الشعب الجزائري وانتم غير انتم واحد تستعرفوا به. يعني راكم توسخوا في بنفليس وديروا حروب بيناتكم بطريقه مجانيه وما حتربحوا فيها والو وما راح تجيب لكم حتى حاجه جديده. انا خوتي خواتاتي هذيك الحكايه درت لكم ان لايف سبيسيال une émission spéciale pour vous parler de ça pour vous expliquer ça parce qu'il y a une énorme grosse manipulation. La manipulation elle est énorme en ce moment par le régime algérien. Elle est en train de faire des ravages et c'est une situation qui est inqualifiable. Encore une fois on exprime notre solidarité avec tous les détenus d'opinion. اللي دخلوا الحبس حنا ما نسيناكمش وحنا ما نساوكمش وحنا رانا معاكم ونساندوكم. Et encore une fois je préfère m'arrêter ça ce soir sur ce point là et demain inchallah dans les prochains lives on abordera d'autres questions plus importantes. كنت حاب اليوم في اللايف تاعنا نهضر على موضوع جدي موضوع يعني مهم اللي يفيد الجزائريين ويفيد المجتمع الجزائري ويفيد الدوله الجزائريه. وكاين بزاف الملفات المهمه والملفات الجديه والملفات الجوهريه مالوريزمون راهم يخلونا يعني au lieu de s'occuper des vrais dossiers des vrais enjeux des vrais problèmes du pays pour apporter des vraies solutions les vraies alternatives راهم واش راهم يديروا راهم يتمسخروا بينا يخلقونا دي قصص روايات تاع جوساسه روايات تاع الحرب البارده وخرطي وفستي. يعني والله العظيم حتى في الحرب البارده في وقت الاتحاد السوفيتي ما كانوش يمشوا ما كانوش يخموا هكذا والله العظيم. دونك حابين نعطيكم المعلومات هذو على قضيه تاع بنفليس وكاين قضيه تاع المؤامره وجاب لي ربي بان الحرب الانتخابات هذو ما فيهم حتى شرعيه وما عندهم حتى شفافيه راهم يكسروا في ناس باش يعاونوا ناس. Donc c'est clair que le futur président est pratiquement maintenant déjà connu, que les gens qui vont aller voter, ils n'ont même pas besoin de vos votes.
انتم راكم حابين vous voulez voter pour un devoir citoyen. يا خويا بينكم انا مش حنسبكم. ما راكم pour مودي حركي. ما راكم pour مودي complice. Vous êtes juste des pauvres victimes d'une énorme opération de manipulation qui sera plus tard balayée par l'histoire parce que le Hirak et la volonté du peuple algérien finiront par gagner. Je vous donne rendez-vous pour les autres lives, Inch'Allah, sur Algérie Park. Les lives se poursuivent et je vous dis à très bientôt. Léla Saïda, au